السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بألف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. بغيت نوجه واحد التحيه في بدايه الفيديو لواحد التوأم جنة وجنات. الام ديالهم طلبت مني انني ندير ديديكاس للتوأم ديالها، كنقول لها ربي يخليهم ليك والله يوفقهم في قرايتهم وان شاء الله تشوفيهم كيما بغيتي يا ربي امين. حاجه اخرى كنقول شكرا للبنات اللي كيسولوا فيا واللي كيسولوا على الاخبار ديالي، اللي كيتمنوا لي الشفاء العاجل. بغيت غير نطمنكم من البنات انني اليوم يعني شفت الطبيب وعطاني الدواء وغادي نبداه ان شاء الله، وغادي نشوفوا النتيجه كيفاش غادي تكون. فوالا هذا هو، وكنقول لكم شكرا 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 بزاف، شكرا بزاف لاي وحده كتدعمني واي وحده كتسول على الاخبار ديالي. بارك الله فيكم جميعا. السلام حد كرات. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى من الله تكونوا بخير والف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. ان شاء الله اليوم فيديو خفيفه ظريفه، ما غاديش نشدكم بزاف. غادي نشارك معكم واحد التحليه رمضانيه اللي كتجي احسن من رائعه بالنسبه للناس اللي كيعجبهم الحامض. اي وحده كيعجبها الحامض فغادي تعجبها التحليه ديال اليوم ان شاء الله. فما تجيو فين، بقاو معايا، غادي نبدا معكم لا فيديو ديالي. اخباركم بعدا؟ كيفاش كدوزوا نهاركم؟ ان شاء الله تكونوا كدوزوا النهار في احسن الاحوال. شنو كديروا في نهاركم؟ باغا نعرف. اللي كدير شي حاجه سبيسيال تقولها لي في التعاليق، يمكن انا نستافد منكم وندير بحالكم، علاش لا. اون اوتر شوز، اليوم ان شاء الله عندي شويه من الحاجه، يعني ما غاديش ندير كون شوز، غادي ندير شي بريواس. هما صافي غندير غير شي بريوات لي سامبل غنشاركهم معكم الا بقى لي ان شاء الله الوقت. صافي هذا ما كان واحد لاسوب. غادي ندير اليوم لاسوب غير بالمحمصه. هادشي اللي كاين، فبقاو معايا. بالنسبه للديسير ديالي اللي غادي ندير، غادي نحتاج حامضه وحده، حيدوا منها القشور والعصير ديالها. غادي نحتاج المايزينا، اللي ما عندهاش المايزينا يمكن لها انها تعوضها بالدقيق. غادي نحتاج السكر، نص سيترو ديال الحليب، و الفاني الفلون ديال الفاني، وبيان سور الكويسات اللي غندير فيهم هذا الخير. فوالا هادشي اللي عندي في هاد المقادير. غادي نبدا على بركه الله. دابا غادي نهز الحكاكه ديالي، غادي نحك الجلده ديال الحامض اللي غادي نحتاجها، ومن بعد غادي نعصر الحامضه. مرحب يا هلال، اهلا اهلا. فكما كتشوفوا البنات ينفوا حكيت داك الزيت ديال الحامض، حاولوا ما تحكوش القشره البيضاء لانها كتجي مره. دابا غادي نجي كندير السكر على حسب المعالق اللي بغيت انا، على حسب الحلاوه اللي كتبغيو. درت انا 4 المعالق كبار وما عامرينش. من بعد غادي نضيف الحليب وغادي نحرك كاع هاد العناصر. الحليب يكون بارد بطبيعه الحال. من بعد غادي نزيد معلقه عامره ديال مايزينا، معلقه كبيره عامره ديال مايزينا، ثم الفلون ديال الفاني. بالنسبه للناس اللي في المغرب راه يقدروا يديروا الفلون ديال الدرهم، راه كيجي هو هذاك، كيجي بحال هذا الفلون نيت، غير لومبالاج هو اللي مختلف وصافي. وبالنسبه للناس كما ذكرت في الاول اللي ما عندهمش مايزينا، يمكن لكم ديروا الدقيق، ديروا معلقه ما عمراش كبيره ديال الدقيق. من بعد راه كنديه فوق العافيه حتى كيغلى، يعني ما يعقدش الخليط، غير كيبدا في ديك الغليه ديالو. وكنحطو في الكيسان اللي غندير فيهم التقديم، وكنخليه يبرد ياخذ درجه حراره المطبخ، ثم كندخلو للثلاجه في انتظار انني نخدم الطبقه الثانيه. البنات بالنسبه للطبقه الثانيه من الكريمه، من الديسير، كنعصر الليمونات اللي شاطوا ليا. كناخذ كاع داك الجو ديالهم
دابا غادي ندير هذا العصير هذا في كاس، وغادي نمشي نعمر هذا الكاس بالماء، لانه الا استعملناه كامل غادي يجينا حامض بزاف. وكندير شويه ديال السكر على حسب الذوق. غندير جهد معلقه كبيره، انا درت 2 معالق صغار. وغندير معلقه كبيره ديال المايزينا، انا راه كنخدم بالمعلقه الصغيره، داكشي علاش كندير 2 معالق كبار. وبالنسبه للون باش يجينا واحد اللون اللي هو مختلف على اللون ديال التحليه اللي عندنا، غادي نزيد معلقه شويه ديال الملون في اللون الاصفر. تقدروا تزيدوا حتى الخرقوم، راه كيجي زوين وما غاديش ياثر على الذوق ديال التحليه، غير شويه فريمون باش غير تكتسبوا اللون الاصفر. فوالا البنات، بالنسبه للبريوات ديالي عندي بطاطا مسلوقه، بطاطا مسلوقه ودايره معاها الربيع وشويه د الملحه وشويه د الكمون، وعندي الثوم والبيض ورقه البسطيله. طريقه سهله. كناخذ واحد الكميه ديال البطاطا وبيان سور راني شاعله المقله حيت خصهم دغيا يتقلاو. انا غنقليهم دابا باش نرتاح من بعد فاش غيقرب المغرب ان شاء الله غادي نسخنهم. كنجي هنايا كندير واحد الحفره بيديا بحال شي عش ديال الطائر، تنحيد شي حاجه. كنجي كندير واحد الخويه هكا وكنشد الثوم كنديرو عليه هكا. كنتمنى ما نكونش كثرت باش تسد ليا. وكنجي كنهرس واحد البيضه وكنديرها من الوسط. خصني نجمعها البنات قبل ما تحل باش نديها مباشره تقلى. نتوما الا كانت عندكم الورقه دايره راه غادي تجي اسهل، حيت انا عندي الورقه مربعه، فداك الشيء علاش دابا غادي نهزها. غادي ندير ورقه اخرى، حاولوا انكم ديروا 2 ورقات باش يلا تجيكم هكا ما تحلش ليكم. صافي كنهزها. بالنسبه للطيابه البنات خصليوها طيب مزيان باش هذيك البيضه اللي في الداخل حتى هي تاخذ حقها في الطياب. بقاو خليوها هكا ونغسلوا العافيه، المهم ما تكون مجهده وما تكونش عاوتاني عافيه مهيله باش البيضه طيب. تاكدوا ان البيضه طابت من الوسط. فوالا البنات، هادو هما البريوات ديالي، راه ساليتهم كملتهم، تيقرب المغرب ان شاء الله وغادي نسخنهم. فوالا هذا ما كان. دابا كملت كلشي، دابا غادي نجفف هاد الكوزينه. الحمد لله اليوم كملت شويه بكري، غادي ندوز واحد الشاف للكوزينه. نغفر زلا نوصل أهلا
نحتفل أهلا لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار